في الشأن الصحي، نجح فريق طبي بمدينة العيون في إجراء عملية قسطرة للقلب لسيدة تبلغ من العمر 54 عاما. العملية تعتبر الأولى من نوعها التي تجرى على مستوى الأقاليم الجنوبية بعد توفر المعدات والأطقم الطبية المتخصصة على مستوى المجمع الطبي الخاص الذي افتتح مؤخرا بالعيون. التفاصيل مع غالي القرحي وبجمع الزوي. عملية قسطرة لمريضة بالقلب تكللت بالنجاح على يد طاقم طبي متخصص نجح في التدخل لإنقاذ هذه المريضة التي كانت في حاجة ماسة لهذه العملية في أسرع وقت ممكن. توفر المعدات اللازمة والأطقم الطبية الخبيرة كان خبرا سارا للمريضة وأسرتها، بعدما كان الأمر يتطلب تنقلا لساعات في اتجاه مستشفيات بمدن الشمال، ساعات تعتبر ذهبية في حياة مرضى القلب. كانت مريضة بمرض القلب ولقينا صعوبات اللي ما عرفناش شنو فين غنداوها، وقالنا الدواء للداخل وخفنا على تكون risque، والناس نعتوا لينا بالله راه كاينه واحد العيادة اللي كدير مرض ديال القلب، واني الحمد لله هاد الناس عتقوا لي الوالدة ديالي، حيت علاش فقدت الامل في الطب كامل وكنت غنديها للداخل وغتقدر تموت لي في l'ambulance ولا شي حاجة، والحمد لله الوالدة ديالي راه دارت العملية وسقط نجحت لها العملية الحمد لله. الحمد لله هاد السيدة هادي جاتنا في واحد الحالة اللي هي حرجه بزاف. الحمد لله تمكنا من اجراء العملية ديال تسريح العرق في الساعات الاولى لتفادي بزاف ديال المضاعفات اللي كانوا يقدروا يوقعوا ليها. كما تتعرفوا هاد المرضى، هاد النوع ديال المرضى كانوا مضطرين انهم يتنقلوا لواحد المدن اللي بعيدة، مراكش اكادير اللي بعيدة ب 8 9 سوايع، وكان تيشكل هادشي خطر على الحالة الصحية ديالهم. الحمد لله هاد المريضة الان جرات لها العملية ديال تسريح العرق والحالة ديالها مستقره، هي متواجدة دابا في الإنعاش. انخراط فعال للقطاع الخاص إلى جانب القطاع العمومي في المجال الصحي لتعزيز البنى التحتية الطبية التي تساهم في تخفيض كلفة الاستشفاء وتقريب الخدمات الطبية من المرضى وتعزيز العرض الصحي. المريض كان خصو يمشي 9 سوايع، اقرب centre كان على 9 سوايع، مما يجعلو شي مرات في اثناء التنقل ديالو كتكون سواء حاله وفاه في الطريق او لا كيوصل في حاله متاخرة. الاهم والهدف الرئيسي هو اننا نكونوا في دوك الساعتين او 3 سوايع او حتى نص ساعة الى لقينا ce qu'on appelle le golden hour، يعني خاص vraiment الساعة الذهبية اللي كتمكن من انقاذ القلب، عضلة القلب بشكل سريع وبشكل جيد، وكنقللوا من المضاعفات اللي تقدر تكون كالسكتة القلبية وهو اللي كنخافوا منه بزاف، بالاضافة لبعض les complications mécaniques اللي كيقدروا حتى هما يحصلوا واللي كيأديو malheureusement لحالات الوفاة. تعزيز العرض الصحي عبر تقريب مختلف انواع التدخلات الطبية على مستوى المعدات المتطورة والأطقم المتخصصة رهان أساسي لضمان منظومة صحية قادرة على الاستجابة لتطلعات المواطنين لا سيما على المستوى الجهوي. رياضيا، تنظم.